لا تتصور واحد قريب إلك مثل الله. شلون مولانا؟ أمك تربيك تكبرك، جوز تموت صارت جفا. صديقك يعاشرك مدة، يمشي وياك مدة، يجوز يخون، يجوز يمل. الزوجة ممكن تموت وممكن ما تستقيم الحياة وينفصل الإنسان عنها. الابن يكبر ويدير وجهه ويروح. وين القرابة بالموضوع؟ الثوب يعوفك، الثوب يركد ويعوفك. ياهو اللي يضل؟ القريب. يقول أنا قريب ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. ما أنتم ما تشوفون شو نسوي لكم. ذولا اللي يتصورون، يقول فلان أقرب واحد إلي فلان. عم أنت متوهم، أقرب واحد إلك الله عز وجل، بس أنت ما تدري شو أسوي لك. لذلك الله عز وجل يشوف هذا ذاب روحه على هاي، ما تصير.